زعما ماشي بحال اللي فيه كان السي بنكيران. السي عثماني باغي يخدم، السيد قاري ومثقف وعارف كيفاش، ماشي بحال السي بنكيران. بنكيران ماشي اي حاجة غلط فيها. انت كمواطن مغربي شنو هي الحكومة، اش بغيتي دير لك الحكومة، شنو هي المتطلبات ديالك انت؟ الحكومة خصها تشوف المواطن ما خدامش، الناس مشومين خارجين ما عندهمش السكنة، ما عندهمش، ما خدامينش. حول التعليم أن كارثة في المغرب بزاف، كارثة. تشوف ان الانسان واخا كيمشي للمدرسة ما كنلقاو اساسيد اصلا، كتلقى ال niveau ديالهم ناقص شوية، فهمتي؟ ماشي كفء. تبقى تكون من جهة الحكومة ديال بنكيران زادت في بزاف د الحوايج. الانسان المعيشة طلعات شوية، كتلاحظ بان شحال من حاجة غلات ملي جا السي بنكيران، ولكن راه خاص تشوف الخفايا ديال الامور، ماشي هو بحال نقولوا حاطينه في الواجهة. هادشي اللي بغيت نقصد لك. كنديروا الحساب ديالنا في شركات وفي الموظف، كلشي الناس البيطاله كلشي تقادوا في الخلصة ديالهم، تقادوا في المسائل ديالهم. الحمد لله راه ما خاصنا حتى خير، الحمد لله. لا حتى هو درنا الحقوق ديالنا، حتى هو بحال حتى واحد ما عزلناه، حتى هو في الحقوق، هو دار واحد سميتو واحد ال système بنكيران، دار لنا هذا الشيء ديال الترميد ديال المدرسة وقاد المسائل، والله يعاون الله يسهل عليه. حتى هو زعما ما خصناش ليه. والعثماني حتى هو كيترجى، حتى هو حنا ما قيمة عرفنا فيه حتى حاجة، ما نكذبوش عليه، كذب حرام ما نغلطش عليه. والاخر الحمد لله راه قاد مزيان المسائل ديالو، بحال حنا ما خصنا حتى واحد فيهم. واش غنقول لك اخويا، لحد الان باقي ما بان حتى شي ما كاين حتى شي تحسنات، ما كاين حتى ما كيبانش لنا شي فرق، زعما شي حاجة اللي تفرح المواطن. بنكيران و ما نقدرش نقول لك شيء، يعني كلهم المكانة ديالو الخاصة. ما.